تعالى بقى بينا دلوقتي في ان احنا دلوقتي نقدر نحسب الاحمال الحراريه للسبيس اللي عندي. اول حاجه هبدا ادخل على تبويب السبيس ونبدا في اول سبيس معانا. لما نروح للاوتوكاد في المشروع بتاعنا هنلاقي ان هو مكود المعماري، طبعا مكود السبيس بتاعتي ل F101 F102 F103 F104 وهكذا. هيفضل ماشي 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 بيهم لكل ده. طبعا التكويد ده اول حاجة F1 معناها الفلور 1، يبقى احنا في الفيرست فلور، احنا هندرس الجزء ده او الدور ده. وهنا 01 الغرفة رقم 1، الغرفة رقم 2، 03 الغرفة رقم 3، 04 وهكذا. تمام. دلوقتي احنا هنبدأ في اول غرفة معانا. هنروح على الهاب ونبدأ نغير النيم بتاعها زي ما شرحنا برضو في الجزء الاول، ونقول له ده هو عبارة عن F0 او F1 الدور الاول الغرفة رقم 1. تعالى دلوقتي هو بيطلب منك ان انت تحسب الفلور اريا وهي مساحة الارضية بتاعتك. فعشان نحسب المساحة الارضية بتاعتك من خلال احنا نعمل امر بولي لاين وهو اختصاره BL، او من هنا على طول نضغط عليه ضغطة او نكتب BL على طول. طيب لو احنا عندنا الكتابة ما بتظهرش هنا في الجنب كده او جنب الماوس، فاحنا محتاجين نفعل حاجة اسمها الدايناميك انبوت. ولو ديت مش ظاهرة عندك فبتدخل هنا في الكستمايزيشن، هتلاقي هنا حاجة اسمها الدايناميك انبوت، هتضغط عليها ضغطة بحيث علامة الصح دي تبقى موجودة وبالتالي هتظهر معاك هنا. فدي بتساعدك وانت شغال. فنكتب BL بعد كده مسطرة او انتر ونبدأ نعمل على حدود الغرفة بولو لاين. بس قبل ما نعمل بولو لاين تعال نغير اللون بتاعه بحيث ان احنا نبقى عارفين البولو لاين ده هو احنا ده اللي احنا بنرسمه بتاع ايه. ليكن باللون الاحمر ونعمل بولو لاين ثم نضغط مسطرة ونبدأ نعمل حوالين الغرفة بتاعتي كده عشان نقدر نحسب المساحة بتاعتنا كده. تمام. احنا بنمشي خطوة خطوة مع بعض عشان نعرف ازاي احنا بنحسب الحاجات دي. بعد ما خلصت حدود الغرفة بتاعتي، خلي بالك تعالوا نعمل كنترول زد تاني، نعيد الخطوة تاني عشان الناس اللي هي المبتدئة نعرف احنا كتبنا مع بعض اهو BL بعد كده مسطرة وبعد كده ببدأ اضغط ضغطة وامشي اروح لغاية الكورنر ده واضغط ضغطة وامشي عادي بسيب ايدي بقى، وانزل تحت لغاية هنا اضغط ضغطة واسيب ايدي واشوف الكورنر اللي بعديه وهكذا وهكذا واضغط ضغطة لغاية هنا. طب الاخيرة ديت خلاص انا قفلت الغرفة، بضغط بعد كده مسطرة او انتر. كده انا حددت الغرفة. ابدأ تاني احدد الغرفة دي تاني او البولو لاين اللي انا عملته ده واكتب امر LI واختصاره ليست. ده بتاع ايه؟ لما اضغط مسطرة او انتر هيظهر لي الويندو دي. طب وانت شغال ضغطت في اي حتة على الفاضي، مش لازم ترجع تحدد الخط وتكتب ليست تاني. انت ممكن تعمل، ممكن تيجي من الكيبورد تضغط F2، ولو انت عندك في الكيبورد جنب الالت اللي تحت اللي جنب المسطرة في زرار الت، في جنبه ويندوز في زرار جنبه FN كده، لو انت عندك الزرار ده اضغط عليه ثم بعد كده تضغط على F2 هيظهر لك الويندو دي تاني. طيب اللي احنا عايزينه من الويندو دي ايه؟ هي المساحة. هنا طبعا اليونت شغالة بالمليمتر، تعرفوا طبعا من معماري. فطبعا احنا عايزين هنا الاريا، والاريا ده بالمليمتر مربع، فاحنا لو حولناها المتر مربع هتبقى المساحة 23.6 او 68 يعني 23.7 متر مربع. طيب هندخل بعد كده على الهاب نكتب الرقم بتاعنا اللي هو 23.7 متر مربع. تنزل على تحت اقول لك لا خلي بالك كده في خطأ بقى. ايه الخطأ؟ ان هنا اصلا احنا شغالين وحدات فيت سكوير، فانا محتاج ان انا احول الوحده بتاعتي لفيت سكوير. طبعا واخدين البرنامج وحدات بتاعنا اللي هو بيحول وحدات واحنا منزلينه على الموقع، وهتلاقوا اللينك بتاعه في الديسكريبشن بتاع الفيديو. طيب احنا دلوقتي عايزين نعمل ايه؟ احنا عايزين نحول من متر مربع، طبعا هنا عشان ايه ما القيمه صفر او هو متر المتر ماشي، متر مربع هنحوله لغايه فيت سكوير. ف
ايه بقى المساحة بتاعتك؟ هي 23.7 متر مربع زي ما احنا شايفين اهو. نقول له convert فيديني الرقم 255.1، فنقول له والله المساحة 255.1 فيت سكوير. طيب average ceiling height يعني ايه؟ يعني ارتفاع الحائط بتاعك قد ايه؟ لما نروح عندي في الاوتوكاد نلاقي ان المعماري مديني الارتفاع 3500 ملم، يعني 3.5 متر، صح؟ فبالتالي نقول له على البرنامج تحويل الوحدات واقول له انا عاوز احول بقى اللينث بتاعتي، تمام، من متر لغاية فيت. فانا عاوز احول من 3.5 متر الاقيها 11.5 فيت. فاروح عندي للهاب الاقي اقول له والله ال 11 بتاعتي 11 افريج سيلينج هايت 11.5 فيت، لان تحويل من متر للفيت هو 11.5. طيب احنا دلوقتي في حاجة تانية عايزين نقولها، ان طبعا في ارقام نقدر نحول الوحدات دي على طول. انا هبقى انزلها بليستة كده، عاوز تحول من فيت لمتر، من متر لفيت، فيت سكوير لكذا، التحويلات بتاعتنا نبقى نكتب الارقام بتاعتها. لو حد مش عاوز او مش عاجبه اللي هو يشتغل بالبرنامج، فنقدر نجيب الارقام دي واحطها على الموقع، واحط اللينك بتاعها برضو في الديسكريبشن بتاع الفيديو. طيب البيلدينج ويت زي ما احنا عارفين وشرحنا في الجزء الاول، انا شوف انا بعتمد اعتماد كبير على المجهود اللي احنا بذلناه في الجزء الاول، فهتبقى ميديم. طيب هندخل دلوقتي بقى على الفنتليشن، وهي عبارة عن التهوية. احنا شرحنا الكلام ده برضه باستفاضة في الجزء الاول، بس نراجع عليه. اول حاجة انا عندي السبيس يوسيج، يعني انت عندك المكان ده اليوسج بتاعته ايه، او اليوز بتاعته عبارة عن استخدامه عبارة عن ايه. انا عبارة عن اوفيس، فدور على اوفيس، فننزل كده مع بعض الاقي اوتيل اهو اوفيس سبيس، اقوم ضاغط عليها فمديني هنا الايه الاوت سايد اير ريكويرمنت 1، وده عباره عن كميه الهواء اللي محتاجها الشخص، او كميه السي اف ام اللي هي كميه الهواء اللي محتاجها الشخص ده عشان يبقى فيه تجديد الاكسجين الموجود في المكان. والاوت سايد اير ريكويرمنت 2 وهو عباره عن كميه السي اف ام لكل فيت سكوير، معناها كميه السي اف ام لكل فيت سكوير، يعني كل مساحه اللي موجوده مربعه طبعا موجوده في المكان اللي عندي، بحيث الفرش بتاع المعماري بيحتاج للتهويه بتاعته. لما ندخل على الجزء الثاني، بس قبل ما ننقل على الجزء اللي بعديه، لو انا عندي مكان مستشفى، تمام، والمكان المستشفى ده احنا عايزين الاوت سايد اير او كميه سي اف ام بكل بيرسون تكون 100%، لان انا عاوز هواء فريش، مفيش هواء راجع في المستشفى خالص. فالمستشفيات طبعا عشان كميه الفريش او الهواء الفريش عشان ما يحصلش نقل ميكروبات والكلام ده كله، غير يعني غير مسموح به في المستشفيات. فعشان اعمل الحكايه ديت فبدخل الناحيه دي واقول له في المية سبلاي اير، واقول له ده يبقى 100% سبلاي اير، وبرضو المعماري 100% سبلاي اير، واقول له في المية سبلاي اير، تمام، بالشكل ده كده. يبقى انا عشان لو انا عندي المستشفيات، وان شاء الله باذن الله بعد المشاريع كلها ما تخلص هنبدأ سلسلة تانية في المستشفيات، عشان يبقى احنا جمعنا كل المشاريع والناس يبقى عندها خبرة في كل حاجة ان شاء الله باذن الله تعالى. تمام، احنا كده نرجع تاني زي ما احنا كنا ماشيين اوفيس سبيس، وهو ظبط الكلام ده. ندخل بقى على التبويب التاني الانترنال، واول حاجه هيسالنا عليها هي الاوفر هيد لايتنج. والاوفر هيد لايتنج زي ما احنا عارفين الاضاءه اللي موجوده في السقف، التاسك لايتنج، الاضاءه اللي موجوده في الجدران او زي الاباجورات بتاعتنا. الاضاءه طبعا بتيجي من المهندس المعماري، بيقول لي الاضاءه هي عباره عن انفنتد ولا فينتد ولا فري هانجنج، وبيجي لي القيم بتاعتها المفروض من مين؟ من مهندس الكهرباء. لو جاب لي القيم بتاعتي وقال لي مثلا انت عندك ريسيد انفنتد والواتج بتاعك بكذا وكذا وات او كذا وات لكل فيت سكوير، والبالست مالتبلاير، واحنا شارحين الكلام ده في الجزء الاول، ده عباره عن كذا. خلاص انا باخد الارقام ديت وبتيجي في تقرير، يعني
حاجة مثبوتة ان هو اداني القيم ديت وانا استخدمتها على اساس الحسابات اللي هو عملها. طب احنا لو دلوقتي في كيس مثلا ان مفيش اي معلومات عنه او عن الموضوع ده، وانا المشروع جالي وعاوز اشتغل، وانا يعني مربوط بوقت والكلام ده كله، فمش هقعد استنى لغايه ما ربنا يفرجها يعني والارقام دي تيجي، لكن انا هبدا اشتغل بيها طبقا للاكواد. فازاي نشتغل بيها طبقا للاكواد؟ احنا عندنا نراجع برضو على ديت unvented وvented وفري هانجنج. unvented ريسيد unvented يعني زي السبوتات بتاعت الايه اللمبات ديت اللي هي ما فيهاش فتحه ان الهواء يخش من خلالها ان يحصل تبريد لللمبه نفسها. الريسيد فيندد هي عباره عن فيها فتحات تقدر اللمبه ذات نفسها يحصل لها تبريد او تخفض درجه حرارتها، والفري هانجد زي الايه النجف. تمام. فاحنا دلوقتي معظم المشاريع هي فينتد. تمام. تعال نشوف كمية الواتج بتاعها. هندخل دلوقتي الكود وهنعرف ازاي بنجيب الرقم ده. احنا دلوقتي دخلنا الكود اشري. تمام. في الشابتر 18 اللي هو non-residential cooling and heating load calculation. هندخل في صفحة الموجودة في البي دي اف 5 ده ان شاء الله هسيب اللينك بتاعه في الديسكريبشن بتاع الفيديو. طيب دلوقتي احنا هندخل تيبل 2 وهو بيتكلم عن اللايتنج باور. فنشوف المبنى بتاعي عبارة عن ايه. هنا بيديك الابليكيشن وبيديك هنا كمية الوات لكل فيت سكوير اللي هتخرج، كمية الحرارة اللي هتخرج من الإضاءة دي. تمام. لما نروح للأوفيس، طبعا احنا في enclosed space مكان مغلق في غرفة يعني، فكمية الإضاءة كام وات لكل فيت سكوير، وهي 1.11 فاروح عندي في الهاب واقوم مدخل القيمة دي طالما هي مش موجودة ومش متوفرة من المعماري او من مهندس الكهرباء يعني. البالست مالتبلاير واحنا قلنا اللي هي اللمبات اللي كان فيها ترانزستور زمان عشان بينتج منها حرارة، فلو ليها قيمة موجودة تمام، مش موجودة هنسيبها بالديفولت بواحد او بنحطها ب1.1. بعد كده السكادول. لما اضغط على السكادول واحنا شرحناها في الجزء الاول، فالسكادول ده احنا هندخل فيه ايه؟ اول حاجة هنا تبويب. هو عندنا سكادول تايب، انا هسمي السكادول ده لايتنج سكادول. اقول لك استنى دقيقة واحدة، هو في سكادول معتمد جاي من المعماري او من مهندس الكهرباء قايل لي مثلا زي ما احنا شرحنا في الجزء الاول انت عندك في يوم من كذا لكذا الاضاءة هتفضل شغالة برنج كذا وبرنج كذا وبرنج كذا؟ ان كان في الكلام ده هندخله زي ما شرحنا في الجزء الاول. طب لو ما كانش فيه، احنا هنسيبها زي ما هي كده بالظبط، مش هنعمل اي تغيير فيها، لان الكلام ده لازما يكون موجود عندي بتقرير مثبوت. من غير كده انا ما اقدرش اشتغل من مزاجي واقول ده انا همشيها من كذا لكذا، لا. مع ان حتى لو عارف ان المبنى بتاعي اخره بيقفل الساعة 6 مثلا مساء ولا حاجة، وعارف ان الاضاءة كلها هتطفي، انا ماليش فيه، انا ما عنديش حاجة تثبت بالكلام ده. تمام. تعال احنا لسه في البداية، الكلام ده احنا برضو شارحينه في الجزء الاول، بس احنا هنقول احنا في البداية دلوقتي كله موجود. انا ما عنديش معلومة فبالتالي هسيبها كده. المشروع الجاي هيبقى عندنا سكادول وازاي هندخله، مع اننا برضو انا بعيدها تاني مع اننا احنا شارحين الكلام ده في الجزء الاول. تمام. والاساينمنت برضو هو ديزاين طبعا بروفايل 1 زي كله اصلا، فبالتالي مش هنعمل فيها حاجه، فنقول له اوكي كده. تمام. السكادول هنا خلص. في تاسك لايتنج عندك، يعني في اباجورات في المكان عندك في السبيس ديت. هنا في اباجورات، مفيش اي اباجورات ولا اي حاجه. تمام. نرجع تاني. الكتريك اكوايبمنت. ايه هي الكتريكال اكوايبمنت؟ الحاجات اللي ممكن الاجهزه اللي تبقى موجوده عندك. انا ما عنديش الفرش مش موجود فيه اي حاجه، يعني هنا مفيش اي اجهزه موجوده، لكن احنا ممكن نعتبر ان المكان فيه جهاز كمبيوتر على الاقل عشان نقدر يعني نقول ان هنا اكيد الاوفيس ده هيبقى فيه حاجه زي كده يعني. فبالتالي هنروح للاشري في نفس الشابتر اللي احنا فيه، هننزل تحت كده مع بعض على حمل الاجهزه اللي موجوده.
في تيبل 8 عندي الديسكتوب كمبيوتر، عندي اللابتوب، وعندي الفلات بانل مونيتور. ايه بقى التلاتة دول؟ الديسكتوب كمبيوتر هنا يقصد به الكيسة بتاعتك. طب انا عندي حاجة تقول لي الكيسة ديت هي عبارة عن ايه؟ مواصفاتها ايه؟ الموديل بتاعها ايه؟ الرامات كام؟ لا، ما عنديش الكلام ده كله. فبالتالي انا هختار اشوف، انا بنشتغل على الافريج، فنشوف اكبر واحدة فيهم ايه. 97 هي دي. دي الكيسة. انما الشاشة فين؟ هنا. اللي بيستخدم طبعا عادة في اللي هي الشاشات المستخدمة في الاوفيس، فنلاقي ان القيمة بتاعتها 28. فلو حسبنا بالآلة الحاسبة كده مع بعض 97 وجمعنا عليهم 28، نلاقي ان الحمل بتاعها 125 واط. فاروح هنا في الهاب واقوم مدخل كمية الواط اللي هنا 126. شوف بقى او 125. شوف الغلطة اللي انا عاملها، اكتب كده بس دي واط، فاقوم جاي هنا وعاملها واط واقوم واخد بعضه وماشي. لا لا لا، الرقم ده غير صحيح. انما لو انت عاوز تحول حاجة بتخليها صفر، تدخل هنا تحولها وبعد كده تقول له 125. تمام. السكادول انا برضو مفيش اي سكادول ليها، او مفيش حاجه جايه لي الاجهزه دي تشتغل من امتى لامتى، فانا هختار السامبل سكادول بتاعنا. ندخل بقى دلوقتي على حمل الاشخاص، الكيوبانسي، وهو عاوز عدد الاشخاص اللي موجوده قد ايه. عدد الاشخاص اللي موجوده ديت انا بجيبهم يا اما من الفرش بتاع المعماري زي ما شفنا هنا كده، ممكن هنا اعد عدد الاشخاص ديت، لكن هنا السبيس مش موجوده وهنعرف ازاي بنجيبها من الكود. فتعالى دلوقتي نروح الكود عشان نعرف نحسب عدد الاشخاص. وخلي بالك ان حساب حمل الاشخاص ده مهم جدا، لان ده اللي انا عايز اصلا الناس اللي انا بعمل لهم التكييف، فبالتالي حسابها برضو يكون دقيق، وكل الحسابات المفروض برضو تكون دقيقة. تمام. عشان ندخل الكود هنروح كود اسمه برضو في القشري فنتليشن شابتر 62. هنرفع برضو الكود ده او الجزء ده البي دي اف ده على القناة، واللينك بتاعه في الديسكريبشن اسفل الفيديو، وهيبقى موجود على الموقع بتاعنا برضو. تمام. تيبل 61 وده بيحسب الفنتليشن، الفنت اللي احنا حسبناه. يعني احنا تعالى كده احنا بندور هنا في الابليكيشن بتاعنا، بدور في الابليكيشن على الاوفيس سبيس اللي احنا شغالين عليها، وبعد كده انا عندي هنا البيبل او الدور اللي هي كانت اوتسايد اير فنتليشن او ريكويرمنت 1 اللي احنا كنا بندخلها في الهاب. تعالى كده مع بعض نرجع في الجنرال اللي كانت عباره عن دي كميه السي اف ام لكل بيرسون. فتعالى كده نخش في الكود، هنلاقي هنا كميه السي اف ام لكل بيرسون 5. طب وبالنسبه للفرش كان سي اف ام لكل فيت سكوير، لقيناها برضو من هنا اهي. دي بالنسبة للفنتليشن. انا عاوز عدد الاشخاص، هنا مديك بقى ايه؟ بيقول لك انا عندي هيبقى 5 بيتوقع، ودي حسابات كود على مبنى على طبعا ابحاث. فبيقول لك انا عندي 5 شخص لكل 100 فيت 100 لكل 100 متر مربع، او لكل 1000 فيت سكوير. طيب احنا شغالين بايه؟ بالفيت سكوير. تعالى كده نفتح بس برنامج الفنت نعمل حساب، يعني حاجة بسيطة خالص. تعالى هنقول انا عندي 5 لكل كام؟ لكل 1000 فيت سكوير. طبعا 5 ايه؟ 5 بيرسون. تمام. انا عندي مساحة المكان كام؟ مساحة المكان لما حسبناها هنا في تبويب الجنرال كانت 255 وواحد من 10. انا عندي مساحة المكان 255 وواحد من 10 فيت سكوير. يبقى انا عندي كام عدد الاشخاص في المساحة ديت؟ قال لك سهلة جدا، اضرب ده في ده واضرب ده في ده. يعني الرقم ده اللي انا عايزه النمبر اوف بيرسون هيساوي من الاخر 255 وواحد من 10 مضروبة في كام؟ مضروبة في الخمسة، واقوم قاسمهم على مين؟ على 1000 فيت سكوير. لما نيجي هنا في الآلة الحاسبة نطبق العملية ديت، نقول ل 255 وواحد من 10 اضربهم في 5 واقسمهم على 1000 ونقول له يساوي، هيدينا عدد الأشخاص 1 و2، يعني تقريبا
2 شخص موجود في المكان ده، يعني المساحة ديت هيكون فيها شخصين على الأقل يعني. فبالتالي بروح هنا في برنامج الهاب في التبويب بتاع البيبول، واليوكبانس هيبقى 2 شخص. طيب بالنسبة للاكتيفيتي ليفل هو عبارة عن ايه؟ اوفيس وورك، السنسبل واللاتنت هم زي ما هو حاططهم. السكادول بتاعهم هيشتغلوا من الساعة كام لغاية الساعة كام. لو ما عنديش معلومة مؤكدة فبسيبها بالسامبل سكادول اللي احنا شرحناه. الميسلينيوس لود اللي هي الحاجات اللي عندي، الأجهزة اللي زي أجهزة المطابخ والكلام ده كله. طبعا الكلام ده مش موجود وهناخده زي ما نحسبه في الجزء بتاع ايه؟ الكافتيريا. عشان كده انا حاطط الجزء بتاع الكافتيريا هنا عشان ناخد كل الحالات تبقى معانا. تمام كده يعتبر انا خلصت حمل الانترنال، وهدخل بعد كده على حمل الوول والويندو والدور. ان شاء الله ده هيبقى في الحلقة الجاية عشان الناس ما تملش من الفيديو. وما تنساش تدعم القناة بلايك وشير وسبسكرايب، واشوفكم الدرس الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.